او تبارك الله على سي عبد الرحمن. صباح الخير عليكم، كيف نتوما؟ مزيانين بخيرين؟ سي عبد الرحمن تبارك الله عليك. ما فطرتش بحال فطرت دابا السي عبد السلام. واخا بصحتك اودي اخي. حتى دابا تنتسناو الاخوان باش يوصلوا علينا ونمشيو مع الاصدقاء نديرو شي دوره لاربعة بني حسن ان شاء الله. بني حسن، وتحياتي لكم، شكرا جزيلا. تحية اخي عبد الرحمن. كما كتشاهدوا الاخوان، حنا في منطقة ديال الزينت اتجاه الاربعة بني حسن. نشوفوا الاصلاحات الطريق فين وصلت. ها هو اخي محمد، ها هو هنايا. تبارك الله على سي تبارك الله عليك محمد. السي عبد السلام. كيف راك الحبيب؟ تحياتي. اول خرجه بعد مرور السنين. بعد مرور 4 4 اعوام. 4 اشهر. طويله. سي الاستاذ ديالنا تبارك الله الله عليك. يبارك فيك اخي عبد السلام، تحية رياضية تحية لكل رياضية إن شاء الاخوة الله. الكرام. نحن جزاك في الله اتجاه اربعاء بن حسن. بني حسن ان شاء الله. الاخوان قالوا غادي يضربوا البيصاره تما. حميره. والزيت ديال البلاد. والسي عبد الرحمن عاوتاني غادي يدير الاكلة العجيبة ديالو تما. اخي محمد ها هو عاود. السلام عليكم. تبارك الله على سي بخير. محمد. مزيان. الله يحفظك. الحمد لله، الله. الواجهة بني حسن قال لك اخي. لا، احنا غنمشيو نزيدو الشاون. هذا يمشي للشاون، هذا زايد. الدردره ونطلعوا على الدرد من هنا. صافي مشات. حيت هي عليا. عرضتنا. صافي يا اخي. تحياتي، صفقوا صفقوا، تحياتي. يلا يلا، ايوا يلا. محمد ايدك ايدك. viva اخي، viva اخي محمد، ايدك اخي، viva، تحياتي، viva اخي محمد. كما كتشاهدوا الاخوان الكرام، اصلاح الطريق ديال بني حسان، كاين الاصلاحات هنايا، ترجع الطريق غزال، جوج كيدير جوج كيجيبو. كما كتشاهدوا راه الطريق سيمون كيحفر كيعمر ديك القنوته وماشي معاه. هذه الطريق قديمة، كاين التوسيعات هنايا. خي محمد تبارك الله عليك، الله يحفظك. الى بني حسن ان شاء الله. ها انتم الاخوان، الله يعاون، تبارك الله عليك. هاد الاصلاحات هنا. هذه الطريق ديال الواديين ما شاء الله. الاخرين كيتولدوا على الطبطه. هذا القناة ديال الماء، الدراجات كما كتشاهدوا الاخوان. حنا في وسط بني حسان، هذه العاصمة الاقتصادية ديال بني حسان، وهذا السوق خصنا.